شوية عيال على النت وناس على النت فعلا انا ابوكم كلابس، انتوا كلكم كلاب. شفت الشبشب ده؟ الشبشب ده بيسوى اكتر منك، اكتر من عيلتك وقرايبك وكل اللي انت فيه. يا عمي الناس هاي مريضة بقى وداخلين لي علي بحتت غريبة قوي، فاهم؟ مبدئيا مش عاجبهم ان كل جسمي تاتوز ولابس ذهب. بقول لي ايه؟ لا مفيش فلسطيني شكله كده. شو يعني مفيش هو انت شو بتقول قاعد؟ يا عم انا من دار اسمير، من ولاد القدس، تمام؟ ده اول حاجة. تاني حاجة بيقولوا لي ايه؟ لا لازم تبقى مسلم، انت ازاي مسيحي وفلسطيني؟ يا عم ايه الجو ده يا عم؟ انتوا هبايل يا زلمه، انتوا هبايل يا عم. تالت اقدم كنيسة بغزة لسه منزلين عليها كنابل، تالت اقدم كنيسة بالعالم. انتوا هبايل يا زلمه، انا مش فاهم ايه الهبل ده. ولا شو بقول لي؟ لا انت مش عايش بفلسطين عشان تتكلم عن فلسطين. شو انا مش عايش بفلسطين يا عم؟ كل واحد فلسطيني مربوط بفلسطين غصب عنه، غصب عن امه، غصب عن ابوه، غصب عن اي حد بلده يا زلمه. انتوا هبايل يا زلمه، بتتكلموا من طياسكم يا زلمه حلوا عني يا زلمه. ايه الهبل ده يا زلمه؟ اتكلموا بقى بالعقل بقى، اتكلموا بقى بحاجات بتفهم شو عم تقول. ما تكلمنيش بقى بحاجات فاهم تحسسني مثلا انه انا مش من هناك. يا ابن الكلب، اسمع مني، الكلام ده مش هيمشي، ما بيمشي معايا يا عم. احنا ما نصدق ونرجع بلدنا ما نصدق ونرجع بلدنا ايه؟ احنا قاعدين مستني فاهم طول حياتنا نرجع هناك عشان نقول احنا ببلدنا. هو مفكر انه بخلوني اصلا اخش؟ انا ممنوع اخش، ممنوع صفر اخش بلدي، فاهم؟ جوازي ما بيسمح لي انا اخش بلدي، عشان تكون فاهم الموضوع. ايه انت فاكر اذا جالنا فرصة نخش ونرجع ناخد اللي قلنا مش هناخدها؟ والله لا ناخدها. اسمع يا زلمه،